شنو عندك قطوس يطير؟ كيفاش جابوا ال tour Eiffel في centre-ville؟ هذيك هي عشت ما تصدقنيش جبت روحي. اسمعني بابا، كان نلقى عندك دينار خلينا نخرج. فتيت. ها علاه ترى فيا بانكا؟ خلي مش لازم، ماني قاعد في الدار. تعمل كاسكروت. علاه ترى فيه restaurant مطعم شباتي؟ انا restaurant مطعم شباتي، خلي مش لازم. بابا نلقاش عندك كلمة في التليفون. ها علاه ترى فيا taxiphone؟ انا قاعد هوني معنا. هتز برا مشي اطلع للسطح دور القصعة. حق نسيت ما قلتلكش حاجة. ما هو جا الملاك قال انتم ما خلصتوش شهرين، قال لي كنت تحب اعطيني numéro بوك نحكي معاه في التليفون ونشوف شنو هي الحكاية، والا اعطيني حاجة من الدار. هاي اعطيته numéro ويا؟ عليه يا اخي ترى في صباب ما ديتو التلفزة. ها شنو عندك قطوس يطير؟ كيفاش جابوا ال tour Eiffel في centre-ville؟ هذيك هي عشت ما تصدقنيش جبت روحي.